السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا مستمرين في التغطية الإعلامية الكاظمية للمواكب التي تخدم مشاة الإمام الكاظم عليه السلام بمنطقة جسر ديالى، والآن نلتقي مع خدام أحد المواكب. حياك الله. حياكم الله. موفقين إن شاء الله. ان شاء الله توفيق شنو للجميع. اسم موكبكم حجي؟ موكب انصار الامام الحجة عجل الله فرجه. عجل الله فرجه فرجه. الشريف. شنو تقدمون خدمة للزائر الكريم؟ احنا بداية الامر نعزي صاحب العصر والزمان والامام الحجة عجل الله فرجه وراجع العظام وسماحة السيد القائد مقتدى الصدر بهذه المناسبة الاليمة، وان شاء الله تكون علينا سنة خير وسلامه ويحفظ الزوار ان شاء الله. إن شاء الله يا رب. والخدمة مستمرة، العمل بها الاخ ابو طيبة والاخ ابو احمد. تقديم وجبات سريعة للزائرين. نعم. وهناك أنا عندنا- أشوفكم اليوم مصعدين السمك. السمك ان شاء الله، هذا اقل شيء يعني اللي جاء قدمه إن شاء الله يا رب. الامام سلام الله موفقين عليه. إن شاء الله يا رب. ان شاء الله للجميع. الله تقديم. يخليكم. من يا ساعة ليا ساعة تبدأ الخدمة يا أبو؟ يعني من الصبح لليل. مستمرين إن شاء الله. مستمر عمل التوقف. الله يعطيكم الصحة حبيبي والعافية. حبيبي استاذ وان عامر. شاء الله موفقين على رحم هذه الله الخدمة. والديك الجميع ان شاء الله. حجي نعم. شلون شفت الخدمة بصراحة منطقة خير وبركة، نعمه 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 نعمه. احنا ندعم الله والبيت، الله يوفق هاي المواكب ويوفق الزوار وتوصل بخير وسلامه. ان شاء الله يا رب. زين، احنا بالنسبة موكبنا موكب انصار الامام مهدي عجل الله فرجه الشريف، خدمتنا مستمرة 24 ساعة. ان شاء الله يا رب. وجبات سريعة، همبرجر، كباب، اي شيء يخطر بالزائر احنا نعطيه. احنا جايين بخدمته، احنا عارفين بيوتنا وعارفين عملنا وعارفين شغلنا وعارفين كل شيء، بحيث كون نخدم هاي الزوار. ان شاء الله يا رب زين. موفقين. الله جميع يتقبل منكم ان شاء الله هاي الخدمة العظيمة. شكرا لكم، موفقين ان شاء الله. توفيق للجميع ان شاء الله يحفظكم، ممنونين ممنونين.